Bien, ندوزو دابا دوزيام بارتي اللي هي بروبوزيسيون. دونك هاد الخاصية بروبوزيسيون اللي هي باش متعلقة بالغولاسيون دو شارل ولا غولاسيون دو شارل، يعني أنا متيقن بأن كلشي غيكون عارفها. دونك هاد غولاسيون دو شارل حتى هي غادي نستعملوها في لانتيغرال جينيراليزي. علاش؟ حيت كيستعصي علينا بعض المرات كيكون عندنا لانتيغرال اوفيرت، دونك كيستعصي علينا باش نعرفو واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. دونك كنستعملو بغولاسيون دو شارل. كيفاش؟ باش نفهمو اكثر قال لك سوا اف ديفيني بار ا بي اوفيرت دون ار افيك ا supérieur ou égal à moins l'infini, inférieur strictement من b, et b inférieur ou égal à plus l'infini. علاش درت لك او ايكال؟ يعني b تقدر تكون ولا ا تقدر تكون موال انفيني او لا غيال، بي كدير لي تقدر تكون بليس لانفيني او لا غيال. بيان، quel que soit C appartient à AB ouverte. On a l'intégrale AB f de t dt égale l'intégrale AC f de t dt plus l'intégrale CB f de t dt. لاحظتوا السي دخلناها، دونك هذا اللي جمعتيه هاد السي غتمشي مع السي غتولي عندنا بي، دونك غنوصلو هنا. بغينا نفرقو هذا غندخلو بيناتهم السي. بيان، on dit l'intégrale, l'intégrale généralisée de f sur AB convergente si il a que les deux intégrales, l'intégrale AC f de t dt et l'intégrale CB f de t dt sont convergentes. يعني باش يكون هذا convergente يكفي يكونوا هاد الجوج convergentes. بيان، دونك باش نفهمو اكثر غنعطيو اكزامبل باش نفهمو ماشي نبقاو داوي. دونك اكزامبل، هاد لي فونكسيون يعني فاسيل نديرو مثلا l'intégral moins l'infini plus l'infini ديال 1 sur 1 plus x au carré du x واش convergente. هذا هو السؤال المطروح. دونك واش convergente. دونك هنا غنستعملو بغولاسيون دو شارل. هنا x 1 sur 1 plus x au carré et continue sur R. تعرف quel que soit x appartient à R fonction معرفة فيها. دونك دونك وقيلا نرسموها باش تفهموا شويه معايا، ولا خليت نخرجها ونرسمها لكم تحت باش تفهموا شنو هو المعنى ديال لانتيغرال جينيرال. اللي كان شي واحد باغي ما يفهموش مزيان دونك تفهموا اكثر. دونك غندخلوا il existe او quel que soit ناخذوا c égale à 0. دونك c égale à 0 alors c appartient à R. Donc l'intégrale moins l'infini plus l'infini ديال 1 sur 1 plus x au carré du x égale l'intégrale ديال moins l'infini 0 ديال 1 sur 1 plus x au carré du x. شوف x x t t u u هادو ماشي مشكل. فاش كنقول لك هنا بحال اللي قلتي فاريابل ميت بحال هاد الشكل، يعني فاريابل دير اللي بغيتي في الانتيغرال، المهم يكون هنا دي دي اي ولا دي دي تي او دي دي اكس ودير نفسه في الفاريابل في الفونكسيون، يعني ماشي مشكل. فهمتوا كيفاش؟ دونك بليس الانتيغرال ديال 0 بليس لانفيني ديال 1 sur 1 plus x au carré ديال x. دونك باش نبينو هذا انتيغرال كونفيرجونت خصنا نبينو هذا كونفيرجونت وهذا كونفيرجونت. دونك نبداو بهذا. دونك عندنا الليميت ديال اش ديال ا بي، l'intégral ديال ا بي 1 sur 1 plus x au carré ديال x égal à l'intégrale ديال arc tangente ديال اش l'arc tangente de x
سيغمون ا بي. هادي عندنا بصفة عامة دونك غنستعملو هنا. دونك لانتيغرال ديال موال انفيني 0 1 sur 1 plus x au carré de x égale. دونك موال انفيني غادي نعوضها تي. متفقين؟ هو لارك طونجونت ديال زيرو، غنديرها نيشان ياك، موال لارك طونجونت ديال اش؟ ديال تي ايكال هذا لارك طونجونت ديال زيرو ايكال زيرو، دونك غتبقى لينا موال لارك طونجونت ديال تي. دونك limite comme t tend vers moins l'infini ديال اش؟ ديال موال لارك طونجونت ديال تي ايكال عندنا لارك طونجونت سي تي ديال اكس طون فيغ موال انفيني ايكال موان بي سور دو، مع هاد الموان تولي بليس، دونك هي موان ديال موان بي سور دو ايكال بي سور دو. لا ميم فاصون غنديروها مع لانتيغرال 0 تي، لانتيغرال 0 تي ديال 1 سور، بغيتو ديرو اي ديرو اي، ديرو اللي بغيتو، هنا شتي هنا ديرو اللي بغيتو، مثلا كنتو خايفين من شي حاجه ديرو اي، يعني ما بغيتوش ديرو لا ميم يالاش ديال 1 بليس اكس او كاري دو دي اكس ايكال لارك طونجونت دو اي موان لارك طونجونت دو زيرو ايكال زيرو، دونك تبقى لي لارك طونجونت دو زيرو ديال اي. دونك ليميت ديال لارك طونجونت ديال اي كون اي طون فيغ بليس لانفيني ايكال بي سور دو. بيان، دونك هادي ايكال بي سور دو. دونك شنو غادي نستنتجو؟ حيت هادي ليميت هادي شنو كتساوي؟ معرفتش واش تبان لكم هنا ولا لا. هادي راه هي لانتيغرال ديال اش؟ ديال موال انفيني زيرو ديال 1 سور 1 بليس اكس او كاري دي دو اكس. يعني عوض ما نكتب هادي كنكتب هادي، كنكتب هادي ياك. دونك هاد الليميت نساوي هادي كنجي نكتبها هنا، هاد الليميت شحال خرجت لينا هي هادي كنجي نعوضها هنا، دونك هي بي سور. هادي كذلك هادي ياك هو لانتيغرال ديال 0 بليس لانفيني ديال 1 سور 1 بليس اكس او كاري دي دو اكس. واش كيبان لكم ولا لا؟ دونك مزيان كيبان، نتمنى يكون بعدا واضح. هنا راه صعيب شويه ولكن ماشي مشكل. دونك لا سوم ديالهم شحال كيساوي؟ ايكال بي. دونك شحال غادي تساوي لينا لانتيغرال ديال موال لانفيني بليس لانفيني ديال اش؟ ديال 1 سور 1 بليس اكس او كاري ديرو اكس ايكال بي سور 2 بليس بي سور 2 ايكال 2 بي سور 2 ايكال بي. بي انفيني يعني ليميت انفيني، ليميت انفيني. دونك هادو لي تو كونفيرجونت، دونك هذا كونفيرجونت. شنو غنستنتجو؟ بان لانتيغرال جينيرال يجي دو مثلا اف دو اكس ايكال 1 سور 1 بليس اكس او كاري دو اف اي كونفيرجونت، ولكن متنساوش سور ار. بيان، رسم عليكم ياك قلنا باش نرسل باش تفهموها. دونك الفونكسيون غادي تكون على هذا الشكل. دونك عندنا اف دو زيرو ايكال ا، عندنا ليميت ديال موال انفيني ايكال زيرو، ليميت ديال بليس لانفيني
حتى هي ايكالا زيرو. دونك غادي تكون دالة على هاد الشكل. متفقين؟ دونك لانتيغرال اللي حسبنا دابا حنا الايكالاتي ديال ديال هاد البلاصه، هذا هو لانتيغرال اللي حسب. دونك بي ايكال هادشي ديال. كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه هاد الغولاسيون دو شارل.